الترك. الله يبارك من الترك. ومنين تسكني في الجزائر؟ نسكن في غليزان وفي مستغانم. الله يبارك. خدامة في الترك، قاعدة vacances؟ لا، عايشة فيها. الله يبارك ما شاء الله على بنات بلادي. نبغي بنات بلادي هكاك يقفزوا هكا ويتزربوا على البلدان. الله يسلمك، ربي يحفظك. والله الله يسلمك. تزوجتي فما ولا رحتي خدامة ولا؟ باين نعرف كيف عرفتي. لا مانيش ندور ريشان وهلا لا. حيوانية البنت تاع غليزان بديتي للترك. آي. سمعتيني؟ ربي والله ربي يهنيك وربي يوفقك ان شاء الله في حياتك. راكي ناوية تقعدي في الترك ولا تزيدي تقدمي؟ انا déjà كنت في فرنسا، هي كانت محشيت لي، راك معايا، كنت في غرونوبل. ايه تحشات لي والو، ما نخطيش دارنا، ما نخطيش ما، راك فاهم عقل الصغر. ايه تروح ليا وتجي ليا ما مكتوبي في الترك. معليش معليش هذا الزمان، معليش. صار كيما انا انت خدمتي على الخاوه. يا حيا ليا وما صايش زعما. قاعد دقيقة اسمح لي، زعما راكم تقولوا النيف النيف النيف. اختي راني في بلاد الترك، قادر نسقمها، قادر نسقم اي حاجة اللي فيا، بصح لا غالب خلق ربي كيما عطانا نقعدوا به. عاودي الا بديتي تقراي في les commentaires ما فاتش كاع. والله الا بديت تقراي خليني خايك يرحم والديك. نسقسي، فكرتيني بالخاوه وقلتي لي قعدت عندهم، فكان انا هكا صرا لي وخدمت على خاوتي وداروا كاع ديارهم وانا قعدت في وطيه. ربي يطول قلبك، هذا ما كان حمزة. الله يسلمك. انا فاهم والله، لا خدمت على الخاوه وسرحت للخاوه خليها ربي وخلاص. فكرتيني قسما بالله لا جرحتيني direct. علاه نجرحك علاه؟ ودي. لا سكر في شلف. واه شلف الراي تلف والواد الشف ولا مازال ما ينشف؟ الواد ما ينشفش ان شاء الله. ان شاء الله بربي. شي نشفو الواد، الحملة وكراهي دات الشعب ودي الواد شي نشفو الواد راه يجي من القر للقر، هذا وين حلات له. والله المهم العزيزة الغالية والله نشكرك بزاف بزاف. انا ندير غير كاس غير نطلع فيهم كاع دقيقة دقيقة، صحابي الكاس ربحتي لي بزاف. المهم كي تبغي تفتح live، تبغي تلعب جولة، انا نكون حاله live نلعبوا فيها، مرحبا وصاي نلعبوا على الاحكام. معليش انا ندير لك abonné، ندير استني، انا ندير لك abonné كاش حاجة مش مشكل. صاي اي صاي، ربي يحفظك وربي يجازيك. راكي جارتي والله، راكي جارتي وبنت بلادي واختي الله يسلمك، ربي يحفظك والله. صح، مع السلامة. صح، هيا مع السلامة. شكرا بزاف بزاف، شكرا. صح تعال زيد نشوفو شكون يقولوا لي راك طلع غير نساو كاع، راك يجوني هذوك. الو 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 الو. oui ça va؟ سلام. سلام، كيراك حمزة؟ بخير. الهضرة تاعي تعاود عندك، ما فهمتش. ها؟ الهضرة تاعي تعاود. ايه ها التليفون الاخر راح حدايا. وكي راك حمزة؟ هاك بخير؟ والله لا غاية الحمد لله. والله لا غاية. بعيدا، ايه بعيدا ما شاء الله. اللي يبغي يزيني راه يجادي، يزيني يزيني يزيني. الله يبارك. كي راهي بعيدة، كي راهي بعيدة، راكي مليحة، راكي بخير؟ والله الحمد لله، والله الحمد لله. الحمد لله الحمد لله. ما هدرناش كاع اليوم، ما هدرناش. والله لا غاية. البارح بتنا نقارعوا ودي حمزة. ودي ما وك عندي واحد الثلاث نديرها من ال week-end لل week-end، والله ما جبت بعدها. والله العظيم ربي فيه الخير ان شاء الله معك. الحمد لله. والله لو وعدتكم الحشيه وقلت لكم نديروا live، معليش هاي الحمد لله سيدي اليوم درنا live ورانا مقصرين شوية، وعندي ال moral انا كي طيح ليا معده صاي عندي مغابنيني شوية، والله لا غابنيني يعني نضحك قسما بالله لا غير على هاد الناس باش نضحكهم ونفرحهم ونقول انا بحال عليا راني موالف. شوف حمزة والله اللي يغبنك كاع يغبنو ربي، ما تعمرش راسك. والله ان شاء الله حنا اش نقولوا، حنا نعنقوا بنيتنا ونبغوا من نيتنا ونواسوا من نيتنا، وهذا الناس حنا سابين نديروا لهم والله العظيم يقولونا وخلاص. نوكلوا عليهم ربي حسبي الله. بالحاره خطرات ايه، وخطرات تما عدا كي يقووا عليا ما نجمش نضحك وما نجمش نهدر وما نجمش نحكي، نبغي نحكي ونكون في نهاري، ما نبغيهمش يخسروا لي النهار. نعرف اللي كيما قال لك معليش معليش، توك الفم يهدر وعينين يضحكوا معليش. معليش الحمد لله. عليهم هذوك كاع الناس الحقارين اللي jalousie هكاك يديروا، هذوك هما هذوك كاع الحقارين يديروا هكاك. حنا شتي الحاجة اللي تحطمنا غير ولاد بلادنا، شاك حاسب حاسب البراني يحطمك والبراني يعرف عليك ولا يعرف ها غير ولاد بلادك الغيارين وخلاص. تعمل كاع في راسك. الله يسلمك مايلة، ربي يطول في عمرك ان شاء الله، والله ربي يحفظك ان شاء الله. الله يسلمك وليدي، والحمد لله بخير، والله يجعلك نشوفوك بخير دايم، وان شاء الله ربي ان شاء الله ربي نزوجوك يا ربي، يا ربي ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله ان شاء الله مايلة، والله كاتبه تضحك. ومن بعد نهضروا في ال privé ان شاء الله يا مايدة، والله ربي يحفظك كاع. نهدي تحياتي. هذه تحية جماعة، كتكوت الصغيرة، أنا ما تقوليش كتكوت الصغيرة، كتكوت برعم إبراهيم. نهدي تحياتي إلى حمزة سيد أمو والعائلة تاعو وكل اللي يبغيه، إن شاء الله يكونوا كاع بخير وعلى خير، وإن شاء الله يجي عيد بخير، وإن شاء الله نكونوا كاع لاباس علينا، وإن شاء الله نقبل بك يا حمزة. إن شاء الله. واش نقول لك، وطولة العمر، ونقول لك الله يجعلك دايم تقعد تضحك وتضحك الناس، وان شاء الله نتبعك كما قال لك الفاس اللي يحفر موراك ينقرض. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله معنا، ان شاء الله دعوه مقبولة، ان شاء الله دعوه مقبولة ان شاء الله، ربي يحفظك ان شاء الله وربي يبارك فيك ان شاء الله. هيا باي. انت عندك الدعوة معيده، انت عندك الدعوة وزرتي بيت ربي، والله دعوتك مقبولة ان شاء الله يا ربي. الله يا ربي ان شاء الله. او قلت لهم ملي جيت من مكة وانا غير نرفد يدي للنوط، قالت لي الشيماء يا بزاف بزاف، هيا بزاف غرقت لنا كاع البلاد. هيا صح، هيا بقى على خير وليدي. مايدة احكي لي كيما رحتي، كيما كنتي في مكة وبغيتي تفرجي الفيديو تاعي، بغيتي تدخلي التيك توك. نتبع في ال réseau وحمز، نتبع في ال réseau وندير لك مورايا، ندير لك نشوف الناس اللي بيشوفوا فيا ولا مش يشوفوا فيا، نقول تفرجوا غير شوية نضحك كيف تيتا وخلاص. هيا امك ما تضحكش كاع، ما خليناش نطلعوا على سيد امو. باك شوف نطلع في تيتا ومن بعد نكوبي، ومن بعد نقول لا غير شوية ونزيد، ايه شوية. قلت لها والله اليوم والله هيا الصلاة وراحت لي اليوم، الله يجعل الخير. المهم شدك. الله يسلمك، الله يسلمك، الله يحفظك، الله يطول في عمرك. شوية يا صحة، الله يحفظك. انا ما حكيت لهم في الدار ماتوا بالضحك. كذا قلت لهم قلت لهم عندها واحد الشهر ولا كانت في مكة وها كيف قلت لهم تبغي تفرجني، راحت لمكة قلت لهم وصيروها وكاع ودي شوف يا والضحك اللي ضحكته والضحك اللي طاح عليا، انا الايام حكيتها لهم. حمزة نتفرج بعد نقول هيا حتى الخطرة خسروا الدراهم ديال الخطرة، خطره اخرى نعاود وخلاص. انا والله حجه مقبولة ان شاء الله وذنب مغفور ان شاء الله يا ربي. يا قلبك ابيض والله ما عليك حاجة. الله يسلمك. الله يحفظك مايده، بارك الله فيك والله. الله يسترك ان شاء الله. هيا باي. الله يسلمك، غدوه ان شاء الله نعيط لك امي، الله يحفظك. صح. ريحي معنا، قعدي معنا، مازال ساهرين. لا مازال قاعدة خياني قاعدة، الفجر نصلي على هوايا ونرقد. صح مايده، صح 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 حبيبي. صح. حي. طيب. يا accept. Do you want bottles? No. Come here. Bottle. يا ودي صلي على النبي، راني رايح نرقد. تاع بادو بادو، راه هنا عندي بادو بادو بادو، بيروح تراباندو. بادو بادو بادو. بادو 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 بادو. بادو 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 بادو، oui. بادو بادو. Please. Please. هادي سا please، انا حي please please، مبغاش يهبط. هادي سا please، انا خليك simple، الدنيا كاع تطلب كل كالعرب، الطلبة هادي راهي ماشية. Moi, je vais dormir. Moi, je vais dormir. À demain, travailler à bonne heure. À 5 heures. Tu parles? Tu parles français? Oui. Mais c'est bien cool, ça. Toi, parles English? Je parle français aussi. Ok. Moi, malade. La tête et le dos. Juste un battle. Please. I got no following. هادي شتا please، هذا شتا please، شتا please، والله ما كانت حكم التيك توك. ارتبي في بلاصة، ارتبي في بلاصة، سيري دورة. Laisse, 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 laisse. De laisser quoi? Les photos, il est tourné. Moi, la tête, il est tourné. Attends, attends, attends. Fixez, fixez la photo, fixez la photo.